اهلا بيكم. النهارده يوم مهم جدا في عالم الشخير، عالم لوحده، سليب ديس اوردرز. وانا في رايي ان الشخير اشبه ما يكون هو حاله مرضيه مهمه جدا لوحده، حاله مرضيه ريسبكتبل محترمه جدا لوحده. ده دلوقتي برانش من برانشات الطب، لكن انا في رايي انه ناقوس خطر مهم جدا في زمن الكورونا تحديدا. ليه؟ لان الكورونا باللغه العلميه البسيطه أوضحت الكثير جدا من المشكلات بشكل ضخم للغاية. فالناس اللي عندها شخير عندها مشكلة في مجرى الهواء. لما جت الكورونا بحالتها الالتهابية، في وجود المشكلة الأمر خطورته تتضاعف. ولذلك أمراض المرتبطة بالشخير، نعم هناك أمراض كثيرة مرتبطة بالشخير. تعالوا النهاردة نقرب من الشخير ونفهمه بالتفصيل أكتر وأكتر، ونفهم كلام جديد النهاردة مع ضيفي العزيز الذي يبدع دائما في حواره وبيمتعنا بهذا الحوار، الأستاذ الدكتور هشام إبراهيم، استشاري الأنف والأذن والحنجرة، صاحب دكتوراه العلاج بالليزر والاستشاري من كلية طب جامعة القاهرة، زمالة الجمعية العالمية للشخير وأمراض النوم، وصاحب زمالة الجمعية الأوروبية، والاستاذ زائر بمستشفى رويال كير العالمي بالخرطوم. اهلا بيك يا دكتور هشام. اهلا يا دكتور ايمن. هل الشخير ناقوس خطر في زمن الكورونا، او بمعنى اخر زي ما انا قلت ان هو هيبقى نضرج العصابه اللي هي عصابه الكورونا، هيبقى جزء غالي وعزيز في هذه العصابه؟ اولا اشكر حضرتك على المقدمه الهائله اللي حضرتك قلتها، أشكرك. واهميه الشخير وعلاقته بالكورونا وعلاقته بالمرض وعلاقته بالدنيا اللي احنا فيها. بادئ ذي بدء كده، الشخير مرض شئنا ام ابينا. الشخير مرض خطير جدا شئنا ام ابينا. كتير جدا من الناس على مدار سنوات عديده كانت فاكره الشخير هو عباره عن صوت بيطلع وكلنا بنشخر وعدي الموضوع عادي. النهارده ابدا، النهارده كل يوم بيعدي، كل ثانيه بتعدي، كل دقيقه بتعدي، بتوضح لنا اهميه الشخير وارتباطه الوثيق بحياتنا، بالامراض اللي حوالينا، بالتخصصات اللي حوالينا، بالناس اللي حوالينا، بالمجتمع اللي حوالينا، بدنيتنا. الشخير اصبح مرض العصر ومرض خطير شئنا ام ابينا. الشخير طبعا والكورونا دي يعني النهارده فعلا كتير، يعني يوميا، مش هقول يعني، حالات كتير جدا بتجيلي شك ان هي كورونا وعندها شخير. ايه العلاقه بينهم النهارده؟ الكورونا التهاب، وزي ما حضرتك عارف فيروس بيدخل بيعمل مشاكل في الجهاز التنفسي، بدايه من الانف للحلق للرئه للقصبه الهوائيه وما اكثر من ذلك. طبعا الجزئيه دي كلها جزئيه الشخير من اول الانف للحلق لغايه الحنجره. فالاثنين اصبحوا مرتبطين ببعض. عين النهارده الكورونا او عين الشخير بيجوا لي الاثنين ومش عارف انا عندي كورونا ولا الشخير ده جديد ولا الشخير ده زاد ولا ابتدى توقف نفس بسبب الكورونا. الحقيقه موضوع بقى مهم جدا، والفصل فيه بقى محتاج عين فاحصه دقيقه تقدر تفسر وتقدر تفصل ما بين هل ده شخير ولا كورونا ولا الاثنين، ولا ده الجيل الاول ولا ده الجيل الاول. ليه المريض الشخير بيتاخر في العلاج؟ مريض الشخير الحقيقه بيتاخر في العلاج. اولا يعني دكتور ايمن والميديا بتاع الدكتور ايمن، الموضوع ده النهارده اصبح قريب جدا. النهارده مريض الشخير ما بقاش يتاخر في علاج زي زمان. ليه؟ ما كانش عنده اي خبره، ما كانش عنده اي رؤيه، ما كانش عنده اي معلومات. النهارده الثقافه الطبيه اللي البرنامج بتاع حضرتك بيقدمها الحقيقه على اعلى مستوى خلت مريض الشخير النهارده يجري ويجي ويقول انا مريض شخير. كان زمان مريض الشخير بيجي لي وكلمه شخير نفسها، انا مش عايز اقول لك، انا يعني ياما اتريقوا على تخصصي من 10 سنين. انت شخير، ها انت شخير، مش عارف ايه بس مش دكاتره اللي هيتريقوا اكيد. لا طبعا مرضى، طبعا المرضى، لان كلمه آه. الشخير في حد ذاتها كانت كلمه عيب. لا كان من 20 سنه كان ممكن تلاقي مريض او حد وهو مثلا مش في الطب يقول لك هو كمان الشخير هيعملوا له عياده. بالظبط كده. او عياده امراض النوم دي ما كانت بتتحط على يافطه، يعني كانت الناس تستغرب، هو امراض النوم، هو في امراض في النوم؟ ما النوم الواحد بينام. بالظبط. كانت الزوجه تيجي تقول لي بيطلع صوت، اقول لها يعني بيشخر، تبص في الارض وكذا. النهارده لا،
النهارده بتيجي هي مسجله لجوزها وهو مسجله، وبيجوا هما الاثنين بيتكلموا بكل اريحيه. في فيلم اسمه محامي خلع، هو اللي علم الناس الحركه دي. بالظبط كده. الاستاذ هاني رمزي الله يمسيه بالخير، آه. الفنان الجميل اللي هو اللي علمهم الحركه الحلوه دي. فالنهارده تسجل لنفسه وهو نايم. ايوه. ففعلا النهارده مريض الشخير بقى يتاخر. بس بقى يتاخر ليه بقى يتاخر عشان خايف يجي يعمل عمليه او يتقال له عمليه، بقى يتاخر عشان مثلا المسافه بعيده، مش لاقي متخصص جنبه يروح له. النهارده الناس اللي بتكلمني من كل حته في العالم، في الدول العربيه، الدنيا كلها بتستشير وبتقول لي بعد المسافه عامل لنا عائق، نروح لمين حوالينا. فهي دي من اكتر المشاكل اللي بتقابل مريض الشخير، ان هو يتاخر في العلاج، انما لو عليهم يتعالجوا من بكره. في كتير من مرضى الشخير مش حاسين انهم مرضى، يعني هم ما بيعتبرش نفسه مريض، هو جاي على رجليه، هو ما بيكحش دم مثلا لا قدر الله، ما عندوش كرشه نفس عنيفه، ما عندوش الم في حته. الفكره بتاعتنا عن المرض دايما هي ان يكون في عرض فظيع، رجلك ورمه يبقى انت، لكن ده مريض وممكن يكون مرضه خطير كمان. لكن انا بحب اسمعهم ليه بقى؟ لان تجربتهم ليها تركات كده صغيره هم بيقولوا عليها يمكن مش موجوده في الكتب، وممكن ما نخطرش في بالنا ان احنا نهتم بيها. مش تقصير منا، لان احنا بنبص دايما للحاجات الكبيره، بنخاف من الميجور بروبلم. الميجور بروبلم دي مش في دماغ العيانين. طب ايه اللي في دماغهم؟ تعالوا نسمع مع بعض. السلام عليكم، انا اسمي محمود عبد المجيد من محافظه الاقصر. كنت اعاني من الشخير من يزيد اكثر من 18 سنه، مع ارتفاع في نسبه الضغط وارتجاع في المريء وانتفاخ في المعده مع ارق النوم. والمشكله دي كنت اعاني فيها من فتره كبيره، وانا نايم اثناء الليل كان يحصل لي ارق نوم وما فيش تعدي عليه ربع ساعه ولازم اصحى من النوم. اصحى ساعات بارتفاع الضغط ودوخه ودوار شديد خالص، كاني ما نمتش خالص. وحتى المدام عندي حصل موقف في يوم كان الحمد لله ربنا نعم عليا اني ما شخرش وبتاع، فخافت عليا فكره ان انا مغمي عليا. انا الشخير بصراحه كان مسبب لي ارتفاع في الضغط، كنت رحت لاكثر من دكتور اوعيه دمويه وقلب يقول لي ما فيش اي حاجه، دي اعراض نفس جسميه، ما فيش منها صحه في العضويه، دي اعراض نفسيه من داخلك انت. ومع ذلك برضه نفس الاعراض كانت تجيني تاني، انتفاخ في المعده وغازات وارتجاع في المريء. رحت كشفت دكتور جهاز هضمي وقال لي برضه مفيش اي حاجه عندك خالص. برضه لقيت نفس الاعراض رجعت لي تاني، قال لي الحل في انك تعدل الحجز الانفي اللي عندك، لانه هو السبب الاساسي المسبب للمشاكل دي. انت معدتك والجهاز الهضمي عندك تمام، ما فيهوش اي مشاكل، المشاكل الاساسيه ناتجه من الحجز الانفي. اجمل مكان رحته في مصر على فكره استمتعت جدا الاقصر. الاقصر دي حته يعني فيها بركه كده جميله، وفيها حاجه طاقه ايجابيه، واهل الاقصر دول ناس جمال جدا هم، واسوان، الاقصر واسوان. لكن الراجل ده مذاكر قوي يعني ما شاء الله، دايما الصعايده بيذاكروا الحاجه، فقال كلام يعني اكاديمي جدا، اتكلم على ضغط دمه، بس اتكلم على حته جديده، الجهاز الهضمي بتاعه وتاثيراته بسبب التهاب سقف الحلقه. طبعا العيان يا دكتور ايمن بيبقى حافظ نفسه، حافظ ايه اللي بيشتكي بيه. يعني لما ساعات بسمع العيان انا بحس ان انا يعني ماسك الكتاب وكل السيمتوم زي ما بيقولوا كده احنا كنا بنحفظها وبنعرفها، هو بيسمعها لي واحده واحده بالايه، بالبرايورتيز بتاعتها، بدرجه الاهميه. انا ضغط الدم يعني هو ركز على ضغط الدم جدا، لان ده اكتر حاجه مسببه له مشكله. وبعدين ركز على الجهاز الهضمي، سواء كان الغازات، سواء كان الارتجاع المريء، سواء كان فهو العيان حافظ حالته كويس جدا. لكن الحقيقه يعني كده بالذات العيان دون مشكله القلب ومشكله ضغط الدم عنده كانت مشكله كبيره، كانت مؤرقاه. دلوقتي يعني انا بشكر دكاتره جراحين القلب بالذات، لان هم ابتدوا ياخدوا بالهم جدا من تاثير الشخير والخنقه والسليب ابنيا على موضوع القلب. كان الموضوع زمان مش عايز اقول تايه في بعض، او ما كانش فيه تخصص شخير، فكانت العمليه بالنسبه له هنودي العيان فين؟ ما العيان مخنوق من فوق. فالنهارده الحقيقه ابتدت جراحين القلب يبعتوا لي الحالات بالاسم زي ما بيقولوا. ليه؟ لان هو جراح القلب
لما بيعمل عمليه قلب مفتوح ويرجع الضغط ويرجع القلب او يرجع الدم للقلب مره تاني ويرجع القلب لحالته الطبيعيه. طبعا هسال سؤال مهم جدا، هو اهميه الاكسجين ايه؟ كلنا عارفين الاكسجين مهم جدا، بيدخل وبنتنفس وهو اللي بيروح كل حته، لكن الناس كتير ما تعرفش ان الدم اللي ماشي في جسمنا ده ان ما كانش يتملوا اكسجين زي يعني سنه رابعه ابتدائي بيدرسوا السيركيولاتري سيستم والاكسجينيتد والنون اكسجينيتد الدم الاحمر والازرق فالقصه كلها في الاكسجين. هو كله احمر على فكره. بالظبط كده. بالظبط كده. يعني الوريد ده يعني مش عشان يفرقوا يعني. بالظبط، فهي القصه كلها في الاكسجين. مش بيتعور بيطلع دم ازرق. بالظبط كده. فهو الاكسجين بيدخل يخلي، نتكلم بقى بسنه رابعه ابتدائي، يخلي الدم الازرق احمر. فالاكسجين ده اللي بيخش هو اللي بيخلي الدم احمر، يخليه دم بقى، اللي هو زي ما بيقولوا اللي هو الاكسجين يدخل في كل حته في الجسم. فاهميه جراحه القلب المفتوح بتعتمد اساسا على الاكسجين اللي احنا بندخله لها بفضل ربنا. فدي نقطه مهمه في منتهى الاهميه. كان عندنا مدرس علوم زمان، يعني تقريبا ما كان اتخانق معايا مره وانا طالب صغير، فاكرها لغايه دلوقتي سبحان الله يعني. انه انا قلت الكلى قبل الجهاز الهضمي. فضايق قوي وانا بتكلم على الكلى قبل الجهاز الهضمي. كنا في سنه 6 ابتدائي ولا في 5 ابتدائي يعني. فهو فاكر ان يعني قال لي تعبير ساعتها يدل على انه ما كانش مدرس علوم. يعني كانوا زمان بقى ساعات يجيبوا مدرس علوم لغايه لما يجيبوا مدرس علوم يعني. لكن هرجع اقول تاني انه الناس بدات تفهم قيمه وخطوره الشخير، واعتقد ان احنا بسبب هذا الفيديو اللي انا اكتر برنامج في العالم وفي وجودك طبعا نزلنا هذا الفيديو اللي هو فيديو لسليب ابنية، توقف النفس اثناء النوم. هو ده اعتقد انه خلى زملائنا في البرانشات التانية بداوا ياخدوا بالهم من هذا الموضوع. والفيديو ده كمان احلى لانه ده بيورينا مع السمنه، فبتوع جراحين السمنه بداوا ياخدوا بالهم طبعا من الموضوع يعني كمان. فكله بدا ياخد باله قد ايه الشخير بيضر الانسجه. هو عايز يعمل عمليته في السمنه ولا يعمل عمليته في القلب، والانسجه بتاعه الجسم جيده التوصيل للاكسجين، فلازم يجي لك الاول عشان تضمن له انه لما يضرب غرزه ويعمل غرزه تلتئم الجرح، ما يحصلش اي مشاكل غير مفسره ويكون سببها فعلا ان الانسجه مش واصل لها اكسجين. بتنورنا وبتشرفنا، وهنسيب المشاهدين مع اخونا الجميل من الاقصر الحبيبه بلد الخير والامان، ضيفي العزيز القيمه العلميه الكبيره الاستاذ الدكتور هشام ابراهيم، استشاري انف واذن وحنجره ودكتوراه واستشاري علاج بالليزر من كليه طب جامعه القاهره، زميله الجمعيه العالميه للشخير وامراض النوم والجمعيه الاوروبيه، والاستاذ زائر من مستشفى رويال كير العالمي اللي بالخرطوم. نورت وشرفت دايما الدكتور. الشرف لينا يا دكتور ايمن. هنسيبكم مع مريض الشخير الجميل اللي بيحكي بثقافه عاليه، ودي ثقافه مطلوبه في كل الامراض. لازم تكون عارف، لانك لما هتكون عارف هتعرف تتحرك امتى وهتحرك ازاي وهتحرك عشان تنقذ نفسك بشكل كامل، لانك انت الاساس في التحرك. محدش هيجي لك ويقول لك انزل غصب عنك، انت اللي بتتحرك عشان تعالج نفسك. خليكوا دايما مع الدكتور. والحمد لله رب العالمين، انا جاي في خلال 10 ايام اللي انا قاعد فيهم بعد العمليه في البيت ومركب الدعامه، حسيت باني حتى برشام الضغط اللي انا باخده ببعد عنه يوم بعد يوم، بخف منه تدريجيا. وانا جاي برضه في المواصله في القطر من محافظه الاقصر من الصعيد، حاسس ان مفيش انتفاخات ولا غازات، حاسس ان الجو والجسم معايا والدنيا والجهاز الهضمي طبيعي جدا 100%، مفيش اي مشاكل. وحسيت برضه ما بعد ما فكيت الدعامه احسن من الاول، وان الاكسجين ملا صدري اكتر بنسبه كبيره، زيد عن 80%، اكتر من الاول بنسبه كبيره خالص. انا كنت منهك انا وماشي، انا وبتكلم في التليفون احس بنهجان وتعب فظيع، لدرجه اهلي بيتي انا وكنت قاعد في مره ربنا انعم عليا وما كانش في اليوم ده مفيش شخير، فالمدام قلقت عليا، اتخضت عليا فكره ان انا مغمى عليا ولا حاجه، فصحتني قالت لي بتشوفني ان انا مغمى عليا ولا تمام. فالحمد لله رب العالمين. وارجو من كل شاب او شابه بيعاني من نفس الاعراض اللي انا قلتها، وبيعاني من عوق في الحاجز الانفي ونقص في الاكسجين ومتلازمه نوم وارق النوم، اللي ما يسكتش على نفسه، يحاول يسال ويدور ويكشف عشان خاطر يعمل العمليه دي، لان بصراحه ما بعد العمليه شيء جديد خالص خالص، احسن من الاول. فحرام ان الواحد يضيع عمره
في نقص اكسجين وتعب وارق ونوم وارهاق، مع انه الحل في يده يقدر يخلصه ويخرج منه بسلام ان شاء الله.